بحال هاد القصة ديالك. 20 عام وانا خدامه هنا في الراديو، ما عمرني شفت بحال هاد القصة ديالك عباد الله. وما عمرني شفت الراجل كيضرب مرته وكيحقر عليها، ومراه زوينه. كتعاودي لي، قلتي زوينه. زوينه، الله تشوفني، لا زوينة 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 بزاف. غير تشوفني، انا من حيت كاع شحال شوية ماشي طالع، ماشي زوين. غتنقع راسي. ايوا سيدي، نقول لك والله تبقيتي فينا. الله يرحم الوالدين، غير شي المعاونه، غير المعاونه ما تنساها. كلشي داك الكلام كيعجبني، غير المعاونه ما تنساها، الله يرحم الوالدين. ولكن بلاتي، دابا انت واش ما كتفكريش، ما تعرفي يسمعك شي محسن يتزوج بيك، ما تعرفي. شكون المحسن؟ شكون المحسن؟ المحسن هو دوك الناس اللي كيديروا الخير في الناس الاخرين، ماشي محسن سميه ديال الراجل، المحسنين. لا غير حيت هاني، الله يرحم الوالدين، هاني عارف اللي كاين. هي سير كملي. كان كيضربك، سميت هذا الراجل ديالك؟ سميتو علي. علي، واش هو مازال معاك دابا؟ المهم دابا بحال الا ما كان، كان بحال الا ما كان. الدار كيهار بالغرس، كيدوز كيمشي حتى كيهز شي حاجة من الماريو، كيتنقل من حدا الباب. والله الا غير كنقول لها راه سلامتنا على داري، روح كيقول لها مزات السيرت. دابا ما فهمتش شنو هي السيرت امزات السيرت. كيضربني بشي المقراش ولا بشي انخ. علاش شي حاجه. كتقولي لي على كنقول لها على سلامتها، ما كان كيكون فيها شوية الحب. دابا انا ضحكتيني يا الاخت خديجه، حيت انت كتفهمي الزوج ديالك ولكن هو ما كيتفهمش. ما هو كيتفهمش. كنبغي انا كتعتقني بواحد شويه. المهم اش غنقول لك يا بنت اختي باجة، راه انا مكرفزه مكرفزه هنايا، مكرفزه حتى مكرفزه. ولكن بغيت نعرف شنو هي مكرفزه عاوتاني. مكرفزه مكرفزه مكرفزه. في الشتاء كنمشي، ملي كنمشي كنزدم الكشوط، كنزدم. المهم كندخل تاع المزيت كاع، ما كنلبس الصباط، كندخل داكشي وكان قاد والله زعما ما راه. طيبوبه. طيبوف. ايوا واش غادي نقول لك خديجه، المعاونه حنا تنسمعوا المحسنين، يسمعوا لينا المحسنين. انا كنقول سيدنا محمد السادس الله ينصرو يصيفط لي شي المعاونه، الله يرحم الوالدين. بحال هاد المعاونه بيتيها؟ شي المعاونه، شي الدقيق، شي الروز، شي الزيت، شي القلب، السكر، شي الحاجه. المهم شي الحاجة اللي كتاكل. ايوا واش غادي نقول لك اختي خديجه، دابا حنا غادي نقول لك الله يعاونك، الله يكون لك في عوان. ماشي داك الله يعاون اللي بغيت، الله يعاون، راه كلشي كيقولها ليا. كنهضر من الصباح، كنعبر بالمشاريع ديالي وكتقول لي الله يعاون. بغينا المعاونه، واش عندك شي الحاجه؟ كتضحك عليا من الصباح، كتضحكوا le contrôle ولا اش كتقولوا لي، كلشي كيضحك عليا. ما قدرتو حتى تصيفط لي غير 10 دراهم. يا واحد المرة اللي شرا لي هذاك ال cadeau، شرا لي شي تقاشر بالحمر كنلبسهم مع داك الصباط الازرق. كنقول هذاك الراجل هذاك علينا مزغوب. ايوا واش غادي نقول لك، واش هذيك كتسميها انت cadeau؟ cadeau، كيكون ال cadeau، عمرو كيكون ال cadeau، هذاك ال cadeau. عافاك يا اختي، لا رحم الوالدين، غير شي الحاجه، شي المعاونه، شي الصباط، شي الكسوة، شي القميص، كلشي شي الحاجه. المهم شي الحاجه. قلتي القميص عقدك في حياتك. القميص دابا كيكون زوين، هذاك اللي فيه وزن كامل. قالوا لي كتشوف المصبار ديال 6 كتشوفني انا. ولكن زعما كان ضروري يكون فيك حس انوثي، الشعر، شحال من حاجه. داك الشعر قلت لك قطعوا لي، هذا فيا غير الصلاون. قولي والله مازال ما نبت لك شعر. والو، كندير ليه التومه، كندير الحرمل، والو، كينوض جوج جوطانيات فوق مزيان. دابا والله الا كينوضو دابا، كندير الزيت كنخرجهم، زعما راه عندي الشعر، كنوض شوية ديال الشعر حيت قطعوا ليا كله. والله عرفتي حنا دابا في هذا البرنامج والله ضحكنا وقرحنا وشحال من حاجة، مازال ما عرفناش اشنو مطلوب منا حنايا نديرو لك، واش نجيبو لك دابا. دابا انت ما تبكيش، فهمتي؟ ما تبكيش. اش بغيتيني ندير اختي؟ نشطح نزغرات نزغرات حتى الزغرات ما بقات كنهضر فيها. دابا بلا ما تبكي، راه والله الا جمعتي لينا الضحك والبكا دابا. وكاع ضحك انت، حيت انت الخدام، انت تما كتهضر غير في التليفون وكتضحك لي انا، ما لقيتي لي تاع البهايم كنهز فيهم كنحط فيهم هنا. انا كندخل حتى نشرب داك الحليب اللي كنحلب من البقرة، داك الحليب اللي كنحلب من البقرة كنشربو كنخرج بحال يكزين. دابا انا والله ماشي حيت خدامه ولا اختي غير كضحك، غير ضحك انت جات معاك. يا واحد المرة اللي شرا لي هذاك ال cadeau، شرا لي شي تقاشر بالحمر كنلبسهم مع داك الصباط الازرق، كنقول هذاك الراجل هذاك علينا مزغوب. واش غادي نقول لك، واش هذيك كتسميها انت cadeau؟ cadeau كيكون ال cadeau، عمرو كيكون ال cadeau، هذاك ال cadeau. عافاك يا اختي، لا رحم الوالدين، غير شي حاجة، شي المعاونه، شي الصباط، شي الكسوة، شي القميص، كلشي شي حاجة، المهم شي حاجة. انت قلتي القميص عقدك في حياتك. لا القميص دابا كيكون زوين، هذاك اللي فيه وزن كانوا قالوا لي. كتشوف المصبار ديال 6 كتشوفني انا، ولكن زعما كي ضروري يكون فيك حس انوثي، الشعر، شحال من حاجة. داك الشعر قلت لك قطعوا لي هذا فيا غير الصلاون. قولي والله مازال ما نلبس لك شعر والو، كندير ليه التومه، كندير الحرم من والو، كنوض جوج جوطانيات فوق مزيان. دابا والله الا كنوض دابا كندير الزيت كنخرجهم، زعما راه عندي الشعر، كنوض شوية ديال الشعر حيت قطعوا ليا كله. والله عرفتي حنا دابا في هذا البرنامج والله ضحكنا وقرحنا وشحال من حاجة، مازال ما عرفناش اشنو مطلوب منا حنايا نديرو لك، واش نجيبو لك دابا. دابا انت ما تبكيش، فهمتي؟ ما تبكيش. اش بغيتيني ندير اختي؟ نشطح نزغرات نزغرات حتى الزغرات ما بقات كنهضر فيها. دابا بلا ما تبكي، راه والله الا جمعتي لينا الضحك والبكا دابا. وكاع ضحك انت، حيت انت الخدام، انت تما كتهضر غير في التليفون وكتضحك لي انا، ما لقيتي لي تاع البهايم كنهز فيهم كنحط فيهم هنا. انا كندخل حتى نشرب داك الحليب اللي كنحلب من البقرة، داك الحليب اللي كنحلب من البقرة كنشربو كنخرج بحال يكزين. دابا انا والله ماشي حيت خدامه ولا اختي غير كضحك، غير ضحك انت جات معاك. لا تنسى الاشتراك في قناتنا عرب ليصلك كل جديد. يدعمنا بالضغط على زر الاشتراك فضلا وليس أمرا. لا تنسى الاشتراك في قناتنا عرب ليصلك كل جديد. يدعمنا بالضغط على زر الاشتراك فضلا وليس أمرا. لا تنسى الاشتراك في قناتنا عرب ليصلك كل جديد. يدعمنا بالضغط على زر الاشتراك فضلا وليس أمرا. لا تنسى الاشتراك في قناتنا عرب ليصلك كل جديد. يدعمنا بالضغط على زر الاشتراك فضلا وليس أمرا. لا تنسى الاشتراك في قناتنا عرب ليصلك كل جديد. يدعمنا بالضغط على زر الاشتراك فضلا وليس أمرا. لا تنسى الاشتراك في قناتنا عرب ليصلك كل جديد. يدعمنا بالضغط على زر الاشتراك فضلا وليس أمرا.